وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح اشرح لكم شلون تنزلون تطبيق ويسونج سينج كاريك. هاي مال اسمه بطاقة جوجل بلاي. فاليوم ان شاء الله راح اعلمكم شلون تنزلونه. اول شي راح نطب على جوجل، نكتب ويسونج هاي سينج بدون هولا ولا اي تطبيق اخر. هسه هذا هنا ويسونج هذا التطبيق الاصلي. جوجل بلاي ما يظهر، كل غير متاح في بلدك. فنطلع نخرج، دوس على المزيد من النتائج جواها، هنايا دوس على هذا الرابط مال التحميل. انا اختاريت كروم، عاد بكيفك انت، جوجل او تطبيق الانترنت، مدير التحميل، كيفك. مرة واحدة فقط. هنا يطلع لك تحميل APK، يعني تدوس على تحميل APK. ندوس عليه، دسنا الصفحة الرئيسية، يطلع لك هنايا تنزل ليه جوا، تنزل هنا هم خضرة، يطلع لك تحميل APK 31 ميجا بايت، فتدوس عليها. دسنا هسه راح يطلع لك تنزيل. فأنا جاي انزل بما يحتاج انزله مرة أخرى. فهذه هي الطريقة مالت تنزيل تطبيق ويسونج. تطبيق سولو VPN موجود، نزلناه من متجر بلاي. سولو VPN موجود بأي بلد موجود، بس ذاك التطبيق ما موجود. إن شاء الله عجبكم الفيديو، نال إعجابكم. وهذه هي الطريقة مالت تنزيل تطبيق ويسونج. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.